بيان. دونك دابا ركزوا معايا مزيان في السؤال الثاني حيت مهم. اوكي دونك نضع ا غروند ا كيساوي لانتيغرال 0 بي سور 2 كوسينيس او كاري دو اكس، ديرو اكس، و بي غروند بي كيساوي لانتيغرال 0 بي سور 2 سينيس او كاري دو اكس، ديرو اكس. بيان. دونك بيان سور هادو بيان سور نقدروا نخرجوهم ديريكتومون غير بالاخطاط اللي شفناه بيان سور في درس الاعداد العقديه، غير بالاخطاط نقدروا نخرجوا هاد لي زانتيغرال، مي هما ما قالوهاش لينا. دونك يعني قال لك احسب اول سؤال احسب ا زائد بي، من بعد ا ناقص بي، ثم استنتج قيم ا و بي. بيان. دونك نبداو بالف، يعني 2 الف نحسبوا ليه ا زائد بي. دونك فاش كنقول ا زائد بي شنو كيساوي؟ ا زائد بي تو سامبلومون هي د الانتيغرال زائد د الانتيغرال، هي 0 بي سور 2 كوسينيس او كاري دو اكس. دونك غندير الخطانيه ديريكتومون زائد سينيس او كاري دو اكس ديرو اكس، يعني مباشرة، يعني خطانية التكامل. بيان. هادي شنو كتساوي؟ واحد يعني 0 بي سور 2 واحد في دي دو اكس، وهادي بيان سور البريميتيف او الدالة الأصلية ديال واحد هي اكس ما بين 0 و بي سور 2، يعني تعطيني بي سور 2 ناقص 0 يعني هي بي سور 2، يعني التكامل مباشرة نكتبو هنا هو بي على 2. اوكي ها منين جبناه باش تفيدني البلاصة باش نمسح هاد الشيء. اوكي صافي تخي بيان. دونك نمسح هاد الشيء صاي. دونك دابا غنحسب ا ناقص بي. دونك لاحظوا معايا مزيان، ا ناقص بي، ا ناقص بي هي اللي فيها شويه الخدمه. دونك كتساوي لانتيغرال 0 بي سور 2 وي نو، غتكون عندي كوسينيس او كاري دو اكس ناقص سينيس او كاري دو اكس. دونك بيان سور هادي غنبقاو نشوفو فيها حيت ما غنعرفوش كيفاش غنخدموها. بيان. ما عرفتوش تخدموا هادشي غديروا اخطاط تو سامبلومون. اخطاط شنو كنا كنقولوا؟ قلنا بان كوسينيس دو اكس شنو كيساوي؟ ليكسبونسيال اي اكس زائد ليكسبونسيال ناقص اي اكس مقسوم على 2، و سينيس دو اكس شنو قلت لكم كيساوي؟ ليكسبونسيال اي اكس ناقص ليكسبونسيال ناقص اي اكس مقسوم على 2. دونك غنستعملو هنا الرفع على او كاري، يعني هادشي رفع او كاري، هادشي او كاري او كاري، وغنديرو الطرح. يعني كوسينيس نكتب هنا هادشي شحال كيساوي ونجي نعوضو ديريكتومون. كوسينيس او كاري دو اكس ناقص سينيس او كاري دو اكس، ركزوا معايا مزيان، كيساوي يعني هادشي او كاري ناقص هادشي او كاري، هنا اي منساوش واحد الاي. اوكي بيان. يعني هادشي او كاري يعني هي 2 او كاري 2 اس 2، هنا تعطيني ليكسبونسيال اي اكس زائد ليكسبونسيال ناقص اي اكس اس 2 ناقص، عندنا ناقص 2 اي اس 2 ليكسبونسيال اي اكس ناقص ليكسبونسيال ناقص اي اكس اس 2. متفقين؟ بيان. دونك 2 اس 2 هي 4 ديريكتومون، هنا 2 اي اس 2 يعني هي 2 اس 2 في اي اس 2، يعني هي 4 في اي اس 2 هي ناقص 1، يعني هي ناقص 4. دونك مع هاد الناقص غتبقى عندي غير 4 تو سامبلومون. متفقين؟ دونك هاد الناقص غتضرب في هاد الناقص، يعني غتبقى ليا زائد هنا و4 في المقام. بيان. متفقين؟ تخي بيان. دونك يعني المقام 1 و4. دونك ديريكتومون هنا عندي متطابقة هامة ا زائد بي الكل اس 2، يعني هادي اس 2 زائد هادي اس 2 زائد 2 في هادي، يعني اكسبونسيال ديريكتومون اي اكس الكل اس 2 يعني اي دوز اكس ديريكتومون زائد ليكسبونسيال ناقص اي دوز اكس زائد 2 في ليكسبونسيال اي اكس في ليكسبونسيال ناقص اي اكس. اوكي لاحظوا معايا مزيان، ليكسبونسيال في ليكسبونسيال يعني كنجمع الاسين، اوكي. دونك غتعطيني اي اكس ناقص اي اكس يعني تعطيني اس 0 تو سامبلومون ديريكتومون، ونمسح هادي. متفقين؟ بيان. شي بيان سور شفنا في الاخطاط، دابا كنديرو رابيدمون غير باش ما نضيعوش الوقت. زائد نفس القضيه هنا ليكسبونسيال اي دوز اكس زائد ليكسبونسيال ناقص اي دوز اكس، وعندي ناقص يعني ناقص 2 في ليكسبونسيال اي اكس في ليكسبونسيال ناقص اي اكس، يعني غادي تختزل هادي مع هادي غتبقى ليا شحال؟ غتبقى ليا صفر، يعني او اس صفر، او اس صفر راه هو 1. بيان. دونك غتبقى لي يعني 2 ناقص 2 يعني غتختزل. بيان. ولاحظوا معايا ليكسبونسيال اي دوز اكس ليكسبونسيال ناقص اي دوز اكس ليكسبونسيال اي دوز اكس زائد ليكسبونسيال ناقص اي دوز اكس، يعني معاود جوج مرات، يعني هنا هي 2 في
ليكسبونسيال اي دوز اكس زائد ليكسبونسيال ناقص اي دوز اكس. فهمتي؟ هادشي كامل مقسوم على 4. دونك غنختزل 2 مع 4 يعني تبقى لي 2 في المقام ديريكتومون. متفقين؟ وهادي شنو قلنا كتساوي في الدرس ديال الاعداد العقديه مباشره؟ هي 2 كوسينيس ديال اش؟ ديال 2 اكس مقسوم على 2 يعني تبقى لي كوسينيس 2 اكس. متفقين؟ علاش؟ بوكو نقول لكم علاش، باسكو بيان سور ليكسبونسيال اي دوز اكس هي 2 هي كوسينيس دوز اكس زائد اي سينيس دوز اكس، و ليكسبونسيال ناقص اي دوز اكس يعني هي كوسينيس دوز اكس ناقص اي سينيس دوز اكس. دونك غنجمع هادو غتعطيني هادي غتمشي مع هادي غتبقى لي 2 كوسينيس دوز اكس. متفقين؟ بيان دونك هادو غتمشي مع هادو صاي. دونك هذا بيان سور هو هادشي اللي هادي اس 2 وهذا اس ناقص هذا اس 2 كيساوي هذا. دونك غادي نعوضو مباشرة. متفقين؟ بيان دونك نتمنى يعني نكون مغلطتش في الكالكيل. بيان دونك كيساوي لانتيغرال 0 بي سور 2 كوسينيس 2 اكس ديالو اكس. متفقين؟ عقلوا عليه مزيان هادي ديال الناقص كتعطيك كوسينيس 2 اكس. اولا عندك واحد الخاصيه اخرى حنا دابا برهنا عليها، عندنا واحد الخاصيه يلاه تفكرتها. دونك نورمالمون كان خصني نديرها هي اللي خصني نديرها. لاحظوا معايا مزيان، نسيتها انا. يعني بعض المرات شي حوايج، ولكن هذا ميثود كيخرجك لاي حاجه، اي بويسونس غادي دير الاخطاء. اوكي ديال دونك لاحظوا معايا مزيان، نعطيكم هذا الميثود حتى هو باش يعني تعقلوا عليه. كوسينيس 2 اكس هي كوسينيس اكس زائد اكس، وي ونو؟ وشنو قلت لكم كوسينيس ديال اكس زائد اكس هي كوسينيس دو اكس في كوسينيس دو اكس، يعني كوسينيس او كاري دو اكس. وقلت لكم الا كانت زائد كتولي ناقص في الكوسينيس حيت راسو قاصح. اوكي يعني تاخذ السينيس دو اكس سينيس دو اكس، يعني هذه مباشره بها. دونك الداله الاصليه ديال كوسينيس دو اكس هي شنو هي مباشره؟ الكوسينيس ديال الاصليه هي سينيس، وي ونو؟ يعني ولكن عندي 2 غنقسم على 2 يعني مقسوم على 2 سينيس دو اكس صفر بي سور 2 كيساوي. دونك مسحنا. دونك هنا لاحظوا معايا مزيان. دونك هنا بيان سور لا عوضت بي سور 2 غتعطيني سينيس سينيس بي، وي نو؟ غتختزل 2 مع 2 تعطيني سينيس بي، وسينيس بي شحال كيساوي 0 على 2. وبيان سور لا عوضت بصفر غتعطيني سينيس صفر على 2 يعني صفر كذلك، صفر على 2 يعني صفر، يعني هاد لانتيغرال ا ناقص بي كيساوي صفر. بيان دونك دابا سي دونك هادو هما القيم اللي بغاو ا زائد بي و ا ناقص بي حسبناهم. دونك دابا استنتج قيم ا و بي. دونك لاحظوا معايا مزيان، الا درت ا زائد بي زائد ا ناقص بي هادي زائد هذا شنو غتعطيني؟ تعطيني 2 ا و بي غتختزل مع ناقص بي، يعني 2 ا شنو غتساوي ليا؟ بي سور 2 زائد صفر يعني غتساوي ليا بي سور 2، يعني كيستلزم ليا ان ا غيساوي ليا بي سور 4، يعني كيستلزم ان لانتيغرال كوسينيس او كاري دو اكس دي دو اكس صفر بي سور 2 غيساوي ليا بي سور 4. بيان دونك دابا غندير هذا ناقص هذا، يعني ا ناقص ا يعني صفر، بي ناقص مع ناقص يعني 2 بي، يعني 2 بي غتعطيني كذلك بي على 2 ناقص صفر ناقص صفر. دونك غادي يستلزم ليا ان بي كيساوي كذلك بي على 4، يعني كيستلزم ان لانتيغرال 0 بي سور 2 سينيس او كاري دو اكس دي دو اكس كيساوي كذلك بي على 4. بيان وبيان سور اخر سؤال بين ان هذا صغر من هذا، الانتيغرال هذا صغر من هذا الانتيغرال هذا. دونك لاحظوا معايا، ولكن على 1 5 و1 5 لاحظوا معايا عندنا لكل اكس ينتمي الى القطعه او المجال المغلق 1 5 لدينا كوا اكس زائد 2 اصغر او يساوي، دونك اصغر قطعا بيان سور هنا نقدروا نديروا قطعا ماشي مشكل نديروا قطعا. دونك اصغر قطعا من اكس زائد 5 ونو، باسكو يعني اكس راه هو اكس يعني موجب دائما، و2 راه صغر من 5. بيان دونك هادشي كيستلزم ان الالان ديال اش؟ ديال اكس زائد 1 اولا زائد 2 عفوا اصغر قطعا من الان ديال اكس زائد 5.
هادشي فري ولا فري؟ بوكوا هادشي صحيح ولا لا؟ صحيح لان الالين ها هي تزايديه، دونك كرواسون تزايديه قطعا، تزايديه قطعا. يعني الا كانت هذا صغر من هذا دونك الا دخلت الالين كيبقى نفس الترتيب. ومن هنا فان يعني حسب الخاصيه اللي شفنا الانتيغرال 1/5، ولكن رد البال خصك تقول لي هادي الالين ديال اكس زائد 2 ديرو اكس غيكون اصغر قطعا من الانتيغرال 1/5 الالين ديال اكس زائد 5 ديرو اكس. بيان صاي. دونك يعني هادشي اللي كاين. غير عافاكم عقلوا لي على هاد الكوسينس والي والاخطاط. هذاك الميثود راه مزيان، راه نورمالمون كان خصني ندير لكم هادي مباشره، ولكن انا مثلت لي هادي من راسي، دونك داكشي علاش يعني حاولت ندير الاخطاط اوكي باش يعني تعقلوا عليه، حيت باسكو هادشي هاد كوسينيس او كاري وسينيس او كاري يقدر مباشره يقول لك حسبهم اوكي مباشره بلا ما يعطيك هاد المساعده. دير عطاك مساعدات هنا يقدر مباشره غدير الاخطاط وتخرجوا تو سامبلوم اوكي. بيان دونك نتمنى تكونوا فهمتوا معايا هاد الخاصيات وهاد الامثله اوكي.